عافاك غير على 17 بحر الله يحفظك. عافاك شوية شوية شوية. عافاك شوية عافاك. اش بغيتي؟ حشومة عليك حشومة عليك. 17 بحر 17 بحر. اش بغيتي؟ علاش يجي يسكتني؟ علاش يجي يسكتني واحد عباد الله يقول لي سكتي؟ الا بغيتي قول لي المركب تجنن الموقع في السواحل داخله فينا هو جيت من انا فين قاعدين؟ فينا بلاصة. كيفاش فينا بلاصة؟ انا فينا بلاصة، فينا بلاصة. كيفاش فينا بلاصة؟ فينا بلاصة. انا بنت قاعدين. واخا بنت قاعدين مسجله في الحزب. لا ما مسجلاش انا في الحزب. انا بغ انا حاجة شوف ها هذه راه قشاد الرئيس، قشاد الرئيس. لا لا ما قشات واحد عليكم. لا لا ما قشاتش والله ما قشات. التهمة ديالك التهمة ديالك ما عندي ما ندير بها. واش اللي غيهضر على حقه؟ ماشي بهاد الطريقة. ماشي يا با باش تهضر عليه بهاد الطريقة. يلاه هند هند عافاك. شوفي نقول لك جمعي ما قصد حد ما يقتلش. لاله هند السلام عليكم. وعليكم السلام سارة. لاباس عليك؟ الحمد لله. قولي واش كتنتمي انت للتجمع الوطني للاحرار ولا شي حزب ولا شي حاجة؟ لا لا نهائيا لا والو. لا. علاش مشيتي للقاء الحزبي اليوم ديال التجمع الوطني للاحرار اللي كان في اكادير؟ مشيتي عنده؟ مشيت فقط باش نتلاقى برئيس الحكومة اللي هو السي عبد العزيز خنوش وكاتبه الدولة الوزيرة مدام زكية الدريوش على ود قضية 17 بحار ديال مركب بن جلون المختفي في سواحل الداخلة. هذه 4 شهور. هذه 4 شهور ونص. ولا احد عطاكم اش طرا لهم؟ نهائيا. غرقوا ما غرقوش حتى حاجة. والو. مشيت حتى للرباط، مشيت للداخله، ما خليت فين.